السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم مصباح الحق عثماني، وتشاهدون منصة الخوارزمي الرقمي. أيها المتابعون الكرام، مرت على البشرية أحداث جثام، وتغيرت خرائط وسقطت ممالك، لكن هل تساءلتم يوما ما هو اليوم الأشد ظلمة وحزنا في تاريخ الأرض؟ يقول سيدنا أنس بن مالك رضي الله عنه: لما كان اليوم الذي دخل فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة أضاء منها كل شيء، فلما كان اليوم الذي مات فيه أظلم منها كل شيء. اليوم نقف وقفة إجلال وبحث علمي وتاريخي لنستعرض اللحظات الأخيرة في حياة أعظم إنسان عرفته البشرية، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. التمهيد والفطنة اللغوية: في أيام مرضه الأخيرة صعد النبي صلى الله عليه وسلم المنبر، ووجه للأمة كلمات ودعهم فيها بطريقة غير مباشرة، فقال صلوات ربي وسلامه عليه: إن عبدا خيره الله بين الدنيا وبين ما عنده فاختار ما عنده. عندها انفجر سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه بالبكاء، لأنه أدرك لفطنته اللغوية وعمق فهمه أن العبد المخير هو رسول الله صلى الله عليه وسلم نفسه، وأن رحيله قد اقترب. لحظة الوفاة وصدمة الأمة: 12 من ربيع الأول من السنة 11 للهجرة، كان النبي صلى الله عليه وسلم في حجر سيدة عائشة رضي الله عنها، وكانت أنفاسه الشريفة تتصاعد حتى كانت كلماته الأخيرة التي بدها التاريخ: بل الرفيق الأعلى، بل الرفيق الأعلى. وفاضت روحه الطاهرة، صاد الصمت والذهول أرجاء المدينة المنورة، حتى أن صحابيا جليلا كعمر بن الخطاب رضي الله عنه لم يستوعب الصدمة من شدة الهول، ووقف شاهرا سيفه يقول: ما قال إن محمدا قد مات قطعت عنقه. حكمة الصديق وحفظ التوحيد: هنا تجلت الحكمة القيادية، وجاء الصديق أبو بكر ليعيد للأمة توازنها النفسي والشرعي، فخطب خطبته الشهيرة التي أصبحت دستورا لحماية عقيدة التوحيد، حيث قال: ألا من كان يعبد محمدا صلى الله عليه وسلم فإن محمدا قد مات، ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. ثم تلا قوله تعالى: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم فحصل اليقين وهدأت النفوس. الخاتمة والنتيجة: نستنتج في منصة الخوارزمي الرقمي أن وفاة النبي صلى الله عليه وسلم هي الدليل القاطع على كمال الرسالة، كما نزل في حجة الوداع: اليوم أكملت لكم دينكم. غاب الجسد الشريف وبقيت فينا السنة والكتاب لحماية طاقتنا الروحية والعقائدية من التشتت. وفي الختام لا تنسوا الاشتراك في القناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.